الصابري كي قلت لي الصابري راه كانوا غيصاوبنوه من كيك. هذا عبد ربي اللي وقف في الباب جاي مصوبن وانا نسد الباب جاي طيح. والله ما كتقول مسكين يدبر بواحد 8000 درهم ولا كذا. حنا اخويا جريت قافله ورايا كنتمناو حتى التمثيل، بغينا نشوفوا التمثيل زوين. ندوي معاكم من قلبي، وفي هذا stream راه غنبكي. هذاك الشيء اللي داز عليا ما ساهلش. انا راه ناسي هبيل، مخي لقاني هبيل، اما خاصني نبكي انا قلبي. اخويا عام قل شهر كنا في بلاصة ولينا في بلاصة، وفهمتوا كارثة صاحبي. بحال الدراري دابا مسكين كليبات وكيدير تيك توك وافلام طويلة، علاش ما يمثلش مسكين؟ بحال دوك الدراري ماتريكس، دوك ولاد مراكش، دوك الربعه، علاش دوك ما يمثلوش مع سعيد الناصيري في شي فيلم كبير سينما ولا كتعرفوش تعيشوا والله. مصر كروان مشاكل، عيطوا لي لواحد الفيلم وداو القناة القاهرة ديال السينما، كروان مشاكل، ها معوقه مونغوليا، واحد مونغوليا زامل في مصر، فاصيلته ديال هنا ما عرفتش مشى لهي، ومونغوليا مداير معوق وداوه مثل في الجيزة، وتا بحال التيجر مسكين هذا. وبحال دابا مثلا دوك ماتريكس، علاش ما يمشيوش يمثلوا؟ دابا صوفيو الدراري، صوفيو الدراري. حنا جرينا قافله في stream ورانا جاو راه كيهبشوا داك الصرف اللي كيطيح ليا من جيبي في كيك. حيت كيك انا فاش خرجت من الحبس جاو عندي قالوا لي الياس واش بغيتي شي مغربي يكون؟ حنا راه كافينا غير انت. وكا قال لي مولاك راكب في اختي، قال لي انت اللي كافينا الياس ماتريكس، وكا ب l'anglais. قلت لي انا لا ما نقطعش. وشي الصابري كي قلت لي الصابري راه كانوا غيصاوبنوه من كيك. هذا عبد ربي اللي وقف في الباب جاي مصوبن وانا نسد الباب جاي طيح. والله ما كتقول مسكين يدبر بواحد 8000 درهم ولا كذا. حنا اخويا جريت قافله ورايا كنتمناو حتى التمثيل، بغينا نشوفوا التمثيل زوين. قهرونا افلام مصريين كملناهم. ودير رسالة للمخرجين راه zéro، بحال ديك النهار هذاك وينزا داير فيلم ديال الطلابات، حشومه صح. طلابي طلبوا صاحبو مرتو تصدق صح، حشومه هذاك فيلم ديال الطلابات ديديت، حشومه ديروا داك الفيلم تفرج فيه في الحبس، عيبه صح. تعرفوا تمثلوا تكمشوا ريحوا مع كركم صح. جداد الزعيم الجوكر مريو ديالي الجم دار اذاعة هذيك MBC 5، المدير ديال الحبس سيدي موسى حيد لينا ميكس في افلام نواكشوط ودار لينا الجم اذاعة MBC 5 فيها الجم متساعد مجرد الله يخليه ليه نزار الكراكي. فوت لوكير والوابا ميكسب وتشا دوكير. انت اش كتكسب؟ ياك كتصيفط الدريه صاحبتك كتكري طوموبيل لوكاسيون حتى ما كيبغيوش تعطيهم فيت من القالب واحد، اش كتكسب؟ اش كتكسب؟ ثلاثة ومع شمال وضرب معاهم هاد الفيتيرين. مورو هو رقم واحد في الراب المغربي في القباحه، لا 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 في الراب اقسم بالله هو رقم واحد. شي من الورقة اخويا، جوان واعر، جوانه كيدوخ، ولكن لا للمخدرات، تي كيفرفر ما خدامش. يلا قال مورو ما كينسى، زعما ولد القل اللي كينسى، ما عمرك ما تنسى داكشي اللي داير. راجل كيبرا كيحومة طايرة هومة شيطان كيدي كيف حشومة. الأغنية جديدة الدراري دها دبلومة ديرة خلاني ضميري. واعر مورو والله أقوى rappeur في الراب المغربي. حقا مول المايك طلعت لي ال notification قبيلة في الريدمي عندي بانه لاح. راح انت انا عندي ريدمي كاع ما نخسرش عليهم ايفون، ريدمي ومراقبهم به. نهزو ساعة في النهار نشوف اش داير داك اوبو، داك الدري اللي عنده حدبه نوتردام، نشوف نور الدين الشينوي، نشوف كمواطن فاش كنكون ساحي كنشوف داكشي. بان ليا مول المايك شي يكون شي mixtape هادي. مول المايك اسمع، مول المايك يقول لك بحال الشكل ديال مول الكره. وو شنو قلت لكم حتى انا الريدمي ما كيكذبش. You already know what it is. Oh, I know. One mic who I'm in, the best there is. هذه track جديد. هذه واحد من البلاك QH in the building. واعر مول المايك. On the beat. هالة الرباط عشيرة. نوض تقعد شفتينا وليتي كترعد.